عليكم، مرحبا بكم في رحمه فاميلي. معنا جمهور عالمي، معنا 90,000 متفرج. اليوم غنشوفوا مهدي العامري غيحضر لعب freestyle. السنة الماضية كان وهاد اللي كتسمع رحمه فاميلي. شنو كاين في رحمه فاميلي؟ فاميلي. عائله، حنا عائله. عالمي، حنا فاميلي. مروان نادي، يلا دري، c'est parti، c'est parti، يلا يلا يلا. سيدة هدف جميل. تلعب معايا صافي لعابه. العالميه، العالميه. العالمية. رحمه فاميلي العالميه. La famille. الرحمة فاميلي. زين احنا زين حبايبك اللي السلام عليكم خوش، مرحبا بكم في الرحمة فاميلي. احنا مجموعين عائلة ونعيشوها فاميلي، ما كاينش فرق بين رجاوي وودادي، حنا خوش في الرحمة وخاصنا نتجمعوا كاملين ونديروا شي حاجة زوينة ونبقاو نبعدوا شوية من الشغب ومن المشاكل. ها هو عزيز رجاوي وايوب ودادي هما المنظمين وعبد الهادي نعيشوها فاميلي. رجاوي. نعيشوها فاميلي، نعيشوها فاميلي. تاد الايامات بخير على خير، اجواء دازت في اجواء ديال كما كنقولوا رمضانيه زوين. رمضانيه زوينه، وكاينين اللعابه، كاينين اللعابه. مواهب. كاين مواهب. الحمد لله اللي اكتشفنا هنايا في هذا الدوري هذا، وكنتمناو القادم افضل. كما كتشوفوا معنا الجمهور عالمي، الرحمة فاميلي. اذا الجمهور عالمي، 45,000 متفرج. رحمه فاميلي، اجواء عالمية، يا سلام، هذه اجواء رائعة. شيء زميل، شوفوا الرحمة فاميلي واللاعبين اللي كيحضروا، مهدي العامري وكذلك الياس الشوبه. هاد الدورة صراحة فهمتي انبهرت بالتنظيم اللي دايرين، صراحة كلشي زوين، الدراري زوينين، الجمهور زوين، هكا خاص النواة يكونوا صراحة. وصاحب الرجل اليسرى هذا. مرحبا، يعني كتشوف، يلا مهدي لعب freestyle صراحة، وكذلك الاخ لعب شلوحي عساني، صراحة لاعبين عالميين. نتمنى لكم حظ سعيد. اللي عرف مهدي. باش يعرف الجمهور، مهدي هو اللي خدا واحد ضد واحد freestyle، هو اللي خداه. معنا جمهور عالمي، معنا 90,000 متفرج. اليوم غنشوفوا مهدي العامري غيحضر لعب freestyle. السنة الماضية كان وهاد السنة غيكون حاضر، يعني اجواء عالمية. كاينين المواهب في مدينة الرحمة، خاصهم الاهتمام، وهذا الشيء كيفرحنا وكيفرح مدينة الرحمة. نتمناو خير الدوري الرمضاني، ونتمنى الجمهور يحضر بكثافة. كيتشاهدوا معنا غتكون مباراة جميلة بحضور بزاف اللاعبين اللي غيكونوا منهم كما قلت مهدي العامري وكذلك ايوب، بزاف اللاعبين اللي لعبوا شبح حساني. هذه اجواء رائعة. كتشاهدوا معنا طبيب الفريق وعبد الهادي دخيه امين، يعني مبادرة جيدة لطبيب الفريق التي جانا من الدوري الهولندي. مرحبا بك جلال. اذا ايوب شي قدم لنا اللاعبين، يعني اللاعبين جيدين الدوري الرمضاني، لمسات العالمية. عبد الهادي دخيه وبقية اللاعبين، يعني عبد الهادي لاعب كبير، لاعب عده اندية الفرصة المناسبة. نلاحظوا معنا مهدي العامري حاضر رحمه فاميلي. اللي كتسمع رحمه فاميلي، شنو كاين في رحمه فاميلي؟ فاميلي عائلة، حنا عائلة. انا famille. نشوف المنظمين. اجي اخويا عزيز، هو عزيز. الدراري كيخدموا على هادشي باش الدراري يلعبوا الكره، وكاين جمهور وكاين l'ambiance باش يعرف. وكاين احسن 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 جمهورية. الرحمة. مهدي اذبح فيكي. اذا كما كتشوفوا معنا ايوب كيقدم لنا اللاعبين ديالو. يلا c'est parti، c'est parti، يلا يلا يلا. شوية حسيرة شوية. اللاعب مهدي، كرة في عند مهدي العامري، سيدي عماد، تمريرة جميلة، هدف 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 جميل. مهدي العامري كيسجل هدف، تمريرة حاسمة. العالمية العالمية، جمهور عالمي، يا سلام يا سلام، عالمي اخو عادل. اذا البيضة الجميلة مهدي العامري، لاحظوا معنا قنطرة جميلة مهدي العامري. هو مهدي نفسه، كم مهدي اش غادي يعمل مهدي؟ باتمان يسري في مدينة الرحمة. لو وداد راجل شوف. ناضي. شرف شرف. عبد الرحمن. معتز. رجع ماشي تشوف مهدي. السيدة هدف جميل. عيد مورا بالثالث. هنا هنا مزيان. حمزة الصخريوي، الصخريوي كيدير فيديو. جامد.